الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة المخترع الصغير. هذه القناة التي تهتم بنشر كل ما هو جديد في عالم الاختراعات والتقنيات. وجدت حلقتنا اليوم وهو بطلب من صديقي صاحب قناة أقدم فور جيمينج، والذي حثني إلى إعادة صنع جير موتور وبطريقة أخرى، ولذلك أدعوكم للاشتراك في قناته والتي سوف أضع لكم رابطها في أسفل في الوصف. لا يخفى عنكم أهمية جير موتور، والذي نستعمله في عديد من الاختراعات الذي يتسم بقوة هائلة، ولذلك ارتأيت أن أعيد صنعه بطريقة أخرى. فإن عجبتكم الفكرة وعجبكم الموضوع فتابعوا الحلقة. أصدقائي، لصنع جير موتور نحتاج إلى مجموعة من التروس بأشكال عديدة، نحتاج إلى سلك رقيق وسلكين غليظين نجدهما في الدراجة، نحتاج إلى بعض القطع الخشبية، نحتاج إلى الأدوات التالية كذلك: سكين، منشار، وأيضا إلى قاطع أسلاك. هيا لنبدأ. بسم الله.
محرك قوي جدا، ولقد قمت بصنع منه 2، واحد لليمين وواحد للشمال. ولكن السؤال الذي يطرح نفسه في أي اختراعات يمكن استخدام هذين المحركين؟ ولذلك أترك لكم الفرصة للإجابة على هذا السؤال أسفل في التعليقات. وفي انتظار ذلك لا تبخلوا عن النافذة والاشتراك. إلى اللقاء.